السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شلونكم؟ ان شاء الله الصحة شباب، اشتاقينا لكم هواية. كومة كومة كومة. اكو تعليق من التعليقات، مو تعليق ولا اثنين ولا ثلاثة ولا أربعة، هواي هواي كاتبين مات الله يرحمه. من اللي قال لكم؟ جيت وكلت فاتحتي شكو. المهم رجعنا للقناة ورجعنا ان شاء الله بقوة، بس مو هاي الفترة، الفترة الجاية نرجع بقوة، لان هسه بعد مدارس ان شاء الله منا وهيجي راح نرجع بقوة، وراح نرجع انا ومصطفى وحمودي. بس اليوم جايب لكم ممثل راح يلزم وياي القناة وراح يستمر وياي، واكو عندنا تحديات، وان شاء الله ان شاء الله يا ربي تعجبكم ونقدم لكم الممثل. اهلا. طبعا ورا الكواليس اكو هواي يباوعون ويضحكون. هذا حسن احمد، شلونك؟ زين. شلون صحتك؟ زين. اليوم انت قد التحدي؟ اي. تفوز عليه؟ اي. والله؟ والله. حلو، دقيقة اجيب لكم التحدي، مستعد؟ اي. تحدي بيتزا، حلو؟ ايش راح اسوي؟ الك انت الاثنين. ايه؟ ولا ستة. حلو، انت راح تاكل اثنين، اذا خلصتهن تاخذ الجائزة، واذا ما خلصتهن قبلي انا راح اخذ الجائزة، والجائزة هي عبارة عن فلوس. 50,000. لا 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 ولا يهمك، هاي 50,000 اذا فاز علي حسن ياخذها. حلو؟ زين السؤال، شو تسوي بال 50,000؟ التربية حلويات شاشة. حلويات؟ حلويات حلويات وهاي شو اسمه. شنو؟ العاب. اوه 50,000؟ اي. حلو حلو حلو، يلا كون انت انت شو تشتري بيها؟ انا شو اشتري؟ ايش عليك؟ ما عليك انت، انا اشتري بيها، انا اشتري هم اشتري بيها حلويات انا. تمام؟ يلا نبدي بالتحدي؟ اي. يلا خلينا هسه نقسم التحدي. أنا أريد هاي. وينهم؟ آه. هذول كبار ولا يهمك، هذني الك، هاي 50 خلينا نخليها هنا، اوقف. وهذا الطماطة. هاي شنو هاي؟ ما احبه. ما تحب الطماطم؟ ايه؟ حلو، هسه انت ذني حط كاتشب اذا تريد. اريد. شنو؟ يلا ايه افتحها. صح، عوف هاي، هذا الكاتشب، انا بدون كاتشب يصير عادي، مو؟ انا يصير عادي بدون كاتشب؟ حلو. اليوم انا ابد ابد، اليوم شنو؟ اليوم راح هيجي افلشك تفليش، لا صغير تقولون ما ادري شنو هاي. يلا جاهز؟ اي. حطيت الكاتشب؟ إيه. حطيت كل شيء؟ اي. 1 2 3 جو. ما تبقى ولا شيء. قضية تقلدني. على كيفك لا تغص. راح يفوز. يلا بعد بعد بعد. اللي ما خلي ذاك خلي خلي. شبعت؟ بعد الزمان حلو. على كيفك؟ ايه. بس ليش بغل عندك؟ والله راح يفوز علي. والله ما تعاونت وياه. لا. آه. خلص. والله. بعد ذني. خلص. شو السبب 50؟ أقيم على كيفك، انت اللي فزت لان أنا بعد هواي بعد مو انت اللي فزت. بقي لك. بقي لي. ايه هذا الزمان. حسوني، من الفاز؟ بالعافيه. ايش راح اسوي بالفلوس؟ هاي سلف، هاي العاب، وهاي شنو؟ حلويات. حلويات. واحد اشتري هدوم؟ لا. ها. دراجة. يوم ما عندك بايسكل. شباب، اي واحد ما خلي like خلي like، وان شاء الله ان شاء الله التحديات الجاية احلى واحلى. وهذا التحدي خفيف لان حبيت بس ارجع على القناة اشوفكم انه احنا رجعنا، ان شاء الله الجاي احلى. واي واحد حكى علي قال قناته تهكرت، قال ما يرجع، لا اوقف، لا بس الزيتون، قال ما يرجع، هواي سوالف، محللك وموهبك، تمام، ومسامحك، ومع السلامة.